السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة ذا دارك انفورميشن. النهاردة هنتكلم عن برنامج مهم جدا للتليفون، للي هما التليفونات بتاعتهم صوتها واطي. فاحنا عندنا استعداد في البرنامج ده نعلي الصوت بنسبة 50 ل60 ل100% من مستوى الصوت الأصلي للتليفون. وزي ما انتوا شايفين أنا هوريكم دلوقتي ازاي تعملوه. هتخشوا على برنامج اللي هو فولوم بوستر اللي هو ده، هنخش عليه نعمل موافق. دي نسبة الصوت اللي انت عايز تعمله بنسبة مثلا معينة لغاية 60% هنا. بس لو عايز تعليها عن كده او تقللها عن كده شوية بتتك على الاعدادات سيتنج هنا. دي زادت كده 100%، وبوست 60%. احنا ممكن نعملها بنظام 50% ونظام 50%. واحنا دلوقتي كده عملنا الصوت. لو جينا نشغل الصوت على الجهاز هنلاقي الصوت عالي للضعف. شكرا معنا في قناة ذا دارك انفورميشن.